خالي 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 خالي، شو القضية؟ شنو هالنوم الثقيل متغطي بحايط؟ خالي خالي خطيه، عود انت قاعد قلت تتعشى وياي. عفوي. اعرفك ابو نفس، اعرفك ابو نفس. ايه انا بعد تدري شلون اقعدك من هيك؟ نعم. شلون الجريد اجيب لك وصله خبز صغيرة واحطها يم خشمك هيك شمها وتقعد. طيني مخدتي، طيني مخدتي. شنك بيها؟ اجي عليها رجلها، كان غير بدي انام، خلاص بدي انام وراي دوام الصبح. ها اذا على مود الدوام ابشرك باكر عطله 10 ايام. ها 10 ايام، شنو هاي الجمعة حامل وجابت عطل شنو؟ كأنك ما مصدقني. هسه انا خلي احبك يلا اصدق خالي، فدوى اروح لك، فهمني انا رجال موظف وباكر وراي دوام ومراجعين، شنو العطلة؟ كأنك ما مصدقني. وكأنك راح تجلطني، خالي المن العطلة؟ المن فهمني شنو المناسبة؟ ها هاي العطلة على مود الاربعينيه، هم يقولون. من هم اللي يقولون؟ كأنك ما مصدقني. كأنك راح تموتني، خالي من هم اللي يقولون؟ بس فهمني من اللي يقولون؟ الفيسبوكيون والواتسابيون والناسون. الناسون؟ كون يصير بيك ناسون وبعد ما تقدر تقعد. خالي عوفك من اللي يقولون. نعم. انت شفت القناة الحكومية طلعت هيك خبر؟ لا عيني لا. اكو مسؤول اجى طلع هيك خبر وصرح به؟ لا قلبي لا. سمعت الخبر بالراديو لو بجريدة رسمية؟ لا روحي لا. راح ادفرك مقطع قلبك. ما تسويها. كأنك ما مصدقني. خالي خالي فدوى اروح لك، خلي افهمك، هاي المناسبات خاصة الدينية بعض الحكومات المحلية هي اللي تعطي عطل، مو الحكومة المركزية، زين لو لا؟ يعني اكو كم محافظة هي تعطي عطل، ليش؟ تستعد لاستقبال هاي المناسبة، مو كل العراق، فهذا الخبر اللي جاي تحكي به ماكو به اي قرار حكومي مركزي، زين لو لا؟ وابوس ايدك عوفك من سالفة يقولون. كأنك ما مصدقني. نعم خالي نعم، نعم.